سمع الله لمن حمده الله أكبر. سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر الله أكبر. سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد وتقبل شفاعته وارفع درجته بحول الله تعالى وقوته العظيم. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سمع الله لمن حمده الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله. الله أكبر الله أكبر. سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر. بحول الله تعالى وقوته